ترجي جرجيس تفرجت في اغلبية الماتشوات بتاعها ال saison هذه. فريق محترم جدا يحتل المرتبة الخامسة في البطولة التونسية ب 55 نقطة. وتو روح الزبدة باش نعطيكم شنو نقاط ضعف فريق ترجي جرجيس وشنو نقاط القوة متاع الفريق هذا. عندهم لاعبية ممتازين جدا كما المهاجم يوسف سنانة، والمهاجم من بوركينا فاسو اللاعب كلافار، والحارس المتميز سيف الدين الشرفي. جرجيس رقم صعب في بلاده، ما خسر كان مرتين اكاهو ضد الاتحاد المونستيري والنجم الرياضي الساحلي. ضد الاتحاد المونستيري 2-1 وضد l'Étoile 3-2. وجمهور الترجي يتذكر الهزيمة اللي خسرها فريقه ضد جرجيس السنة، للأسف 1-0، هدف يسري الظلفاوي. كما اي فريق في العالم مهما كان قوي، ترجي جرجيس عنده نقاط الضعف نتاعو هي الهجومات المعاكسه. هذيك علاش المكشخه نهار المقابلة يلزمها تركز على الدفاع بالقدا، خاطرو déplacement صعيب وال défense يلزمو يكون في نهارو. بقدره ربي باش يكون في نهارو، score باذن الله باش يكون كبير كما مقابله حمام نلف والقصرين. الترجي دولة.